مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع عسل كتقدروا توجدوه بالسكر قالب او لا سنيده اللي بغيتو، ولكن بالسكر قالب كيجي لذة خاصه. هاد العسل جد اقتصادي وكيوجد في 4 ساعه. بالنسبه للاعشاب المناسبه اللي غنستعمل فيه كيزيدوا لجميع المعسلات الرمضانيه لذة ونكهه خاصه. كنبغي نشكركم بزاف على تواصلكم معايا وتعاليقكم وكذلك على دعمكم الدائم ليا. غنحتاج القالب ديال السكر. كيف كتعرفوا راه قالب السكر كيكون فيه 2 كيلو، معلقه كبيره ديال اتاي الحبوب، والقرنفل عندي هنايا 6 القرنفلات، وعندي شويه ديال الزعتر وشويه ديال اليازير، ماشي بزاف. شوفوا معايا. وغناخذ شي شعيرات ديال الزعفران شارع، وعندي حامضه قطعتها على 4، وغنحتاج الزهر حتى التالي حتى يطيب من نص كاس حتى الكاس الا ربع عنبه على حساب نتوما العسل وكي كتبغيو، وجوج كيسان ديال الماء عنبه. في طنجره ديال الضغط كندير السكر ديالي اللي مقطعاه وكنكب عليه الماء، هادوك 2 كيسان ديال الماء. وغنمشي دابا نوجد الكموسه. انا دائما عندي هاد لا سيرفييت صغيره ومخليها للعسل، وانتوما ليكم الاختيار. اللي عندكم حتى لي كومبريس اللي كيتباعوا في لا فارماسي حتى هما ديروهم. انا هذه ملي كنسالي كنغسلها مزيان ونشفها ونعاود كنخزنها. المهم غنمشي نغسل هاد اتاي والقرنفل وهاد الزعتر واليازين، نغسلهم ونديرهم في الكموسه. بعد ما غسلت الكموسه ديالي هذاك اتاي والزعتر واليازير وداكشي، غنضيف ليهم شويه ديال الزعفران شعره، ماشي بزاف، شي 4 ولا 5 ديال الشعيرات صافي. غنحزمها مزيان ونخليها مرخوفه شويه صافي، ونديرها ان شاء الله في الكوكوط. نتوما غتشوفوا معايا. غنرمي دابا الحامضه ديالي اللي مقطعه والكموسه، وغنسد الكوكوط، ومنين تبدا تصفر غنقص عليها البوطه مهيله وغنحسب 15 دقيقه ونتلاقاو ان شاء الله. شوفوا معايا هنايا دازت 4 ساعه من مورا ما صفرت الكوكوط. العسل ديالي ها هو واجد. انا غنحيد له الكموسه وهذاك الحامض ونتلاقاو ان شاء الله. غنضيف له نص كاس عنبه ديال الزهر ديال الماء الزهر، وغنشوف منين تضيفوه راه كطلع واحد. المهم تبعدوا شويه باش ما يحرقكمش. غناخذ شويه ديال العسل ونديرو باش يبرد ونشوف لا تيكستور ديالو. لا جاني ثقيل بزاف نزيدو شويه حتى نلقى لا تيكستور اللي كتعجبني. شويه نديرو في هاد الزليفه صغيره، نخليه حتى يبرد ليا ونشوف لا تيكستور. لا جاني ثقيل بزاف نبقى نزيد حتى تقاد ليا. العسل بعد ما برد هاد شويه اللي كنجرب انا، شوفوا معايا لا تيكستور ديالو. انا جاتني هي هذيك صافي، غير نص كاس ديال الزهر كافي. سورتو الا كنتو باغيين ديروه في الشباكيه ولا هاد المعسلات ديال رمضان، راه كيبغيو شويه العسل يكون ثقيل ما يكونش خفيف باش يلصق لكم على الشباكيه ولا شنو اللي غتقادو به. شوفوا معايا الشكل النهائي ديال العسل اليوم، وشوفوا الكميه تبارك الله اللي عطا. راه دغيا كيوجد غير في 4 ساعه وكيجي لذيذ ومنسم. شوفوا معايا لا تيكستور ديالو. نتوما اللي كتحكموا فيها. كيف شفتوا معايا قبيله انا راه زدت فيه غير نص كاس ديال الماء الزهر، ولا بغيتو خف من هكا زيدوا فيه كاس لا اللي بغيتو. هذا بالنسبه لجميع المعسلات ان شاء الله لرمضان. انا هذا هو المعتمد عندي من سنين، كيعجبني وكيجي منسم ودغيا كيوجد، وان شاء الله غتجربوه وينجح معكم. وما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبصحه والراحه.